السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بمتابعينا الكرام، متابعين قناة الحياة الزراعية. أهلا وسهلا بكم في يوم جديد وحلقة جديدة مع نبات جديد. النهاردة هنتكلم على نبات البناسيتم. البناسيتم البناسيتم أو بيتسمى في المشاتل أو في المحلات الحلفة أو النافورة. يعني هو طبعا اصحاب المشاتل في ناس بيبقى معذورين، يعني مش قادرين، ما بيقدرش يحفظوا الاسماء العلميه بتاعه النبات، فبيضطر ان هو يسميها اسم خفيف بحيث يقدر ايه يتعامل بيه مع الجست يعني او مع الزبائن بتاعته. فهو بيسموه حلفة لأن الحلفة منها أنواع كتير قوي، يعني فيها أنواع كتير اللي بتتسمى حلفة، يعني زي الليمون جراس، في الحلفة بار، في أنواع كتير قوي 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 يعني تتسمى حلفة يعني. بس النهارده هنتكلم على نبات البناسيتم. البناسيتم من النباتات اللي ممكن تتزرع في الحديقه كمجموع، اما بتتحط جنب بعضها كمجاميع بتدي شكل حلو قوي في الخلفيات، في الاماكن اللي ما بتوصلهاش ميه كتير، لان هي ما بتحتاجش ميه كتير. النبات ممكن يتحمل العطش، ممكن يتحمل ملوحة التربة، يعني ممكن يتحمل ملوحة لدرجة 5000 جزء في المليون، يعني مقارب لمياه البحر يعني. بيتحمل الحرارة. ممكن هو أصلا نبات أساسا، يعني يعتبر موطنه الأصلي شبه الجزيرة العربية ومنطقة البحر المتوسط. نبات معمر، بيطول زي ما انتم شايفين. دي أزهار بتاعته شايفينها عاملة زي ديل القط، أو أقل من ديل القط. في نبات تاني بيبقى أكبر شوية بنسميه ديل القط، بيبقى الزهره بتاعته اكبر من كده شويه. البناسيتم بيجي منه، بيبقى موجود منه لونين او ثلاثه، في منه الاحمر والبينك والابيض زي ما انتم شايفين. ده اللي عندنا احنا هنا الابيض اللي هنكلمكم عنه النهارده. البناسيتم ممكن يتعمل له اكسار بطريقتين. الطريقه الاولى بالبذره، وهوريكم ازاي تشيل البذره بتاعته. البذره موجوده هنا زي ما انتم شايفين، هي دي كلها بذره. هو ابتدى يستوي دلوقتي. طبعا اما بيكون لسه اخضر شويه ما بتقدرش تاخد منه بذره، هو خلاص كده مستوي، ممكن تاخد منه بذره. والطريقه التانية بالتفصيص، ان انت بتشيل العود خالص وبتقصه، وهوريكم دلوقتي برضو ان شاء الله ازاي تقدر تعمل له اكسار الطريقه التانية اللي هي بالتفصيص. انت بتفصص العود، بتاخد جزء منه وبتبتدي تزرعه في القصريه، وبتبتدي هو بتاعي كده بيعمل خلاف زي ما انتم شايفين كده، هو بيبتدي يكبر زي ما انتم شايفينه كده. طيب هناخد منه بذره ازاي، بذره ازاي دلوقتي. زي ما انتم شايفين هنيجي على العود زي كده، وهنمسك اخر الطرف ونسحب كده، شايفين بكل سهوله. هو بص طالع اهو، خلاص ادي واحده، التانية اهو، التانية، وادي التالتة، الرابعة، خمسة، ستة. تمام، خلاص خدنا مجموعة اهي هنعملها من البذور. البذور انت ممكن تزرع طول السنة. انت ممكن تعمل له اكسار طول السنه. النبات ما عندوش موسم معين، ما عندوش وقت معين، ممكن تعمل فيه اكسار في اي وقت في السنه، ممكن تعمل فيه اكسار. بس انا بقول في فتره الربيع ودخول الصيف في الاول بيبقى افضل، يعني الشتاء بتبقى الدنيا بتبقى صعبه شويه. فخليك لو انت راجل يعني مش محترف، او ما انتش عندك مثلا مكان مخصص ان انت تزرع فيه، فخليك في اول دخول الصيف، يعني في الربيع كده بيبقى احسن، يعني افضل ان انت تزرع البذرة أو التفصيص ممكن طول السنة عادي مفيش مشكلة، لكن البذرة خليك في أول الربيع أو في أول الصيف عشان تقدر تاخد منها شغل مظبوط. طيب نروح دلوقتي بقى نعلمكم ازاي تقدروا تزرعوا البذرة، أو تزرعوا أو تعملوا له إكسار بالتفصيص. هنزرع في ايه يا جماعة؟ هنزرع إن شاء الله في الفوم اللي زي ده. الفوم ده يا جماعه لو انتوا بيجي لكم فيه بيجي فيه الخضار وبيجي فيه الفاكهه في البيت، ما ترموش، يعني نصيحه بسيطه خالص، ما ترموش الفوم ده. الفوم ده مفيد جدا في حاجات كتير قوي. انت ممكن تستخدمه في اكم من الاشياء في البيت، ممكن تستخدمه بكذا طريقه، هيجي لك ليه افكار كتيره. فما ترموهوش. ومن اهم الحاجات اللي انت ممكن تستخدمه فيها الزراعه. بتجيب شويه البيتموس زي كده وبتزرع فيه بقى اي بذره، بيشتغل كويس يعني.
الفوم زي ما انتم شايفين فتحاته كبيره، الاخرام بتاعته زي ما انتم شايفين كبيره. فاحنا هنعمل ايه؟ هنحط معاه السيران دي، او هنا بيسموها نت. هنحط السيران الخفيفه ديت زي ما انتم شايفين كده اهي، اهو. بتظبطها على الفوم كويس اهو. وبيكون مجهز البتموس زي ما انتم شايفين اهو. البتموس لازم يكون ناعم يا جماعه، بتنعمه كويس، وبتحط التلتين بتموس زي ما انتم شايفين اهو، وبتسويه كويس اهو زي ما انتم شايفين. ممكن تزرع فيه اي بذره، بس طبعا مش في كل وقت، مش كل بذره ممكن تتزرع في اي وقت. خلاص كده مظبوط اهو زي ما انتم شايفين اهو. البتموس في قلب الفوم بقت صينيه جميله ممكن تزرع فيها اي شيء. خلاص. طيب البناسيتم يا جماعه من النباتات الجميله الخفيفه اللي بتروح وتيجي مع الهواء. حتى تلاقي البذره بتاعتها بتطير، ممكن تلاقيها طالعه في الحديقه بتاعتك او في الجنينه بتاعتك او في المزرعه من غير انت ما تعمل لها اكسار. هي الهواء بيطير البذره بتاعتها وبتيجي في اي مكان وبتطلع. بس احنا بنقول عشان تعمل انت اكسار بكميات كبيره وفي اماكن معلومه عشان تعرف بعد كده تحطها في الاماكن اللي انت عايزه، ما يبقاش صعب عليك ان انت تنقلها من الارض في مكان تاني. طب احنا هنا جهزنا البتموس في قلب الحوض الفوم. عشان كده الحوض الفوم ده يا جماعه بينفع تزرع فيه اي بذره بعد كده، اي بذره. الفوم اللي بيجي معاه الخضار، بيجي مع الفاكهه ده ما ترموهوش، خليه بينفع والله في البيت في حاجات كتير قوي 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 يعني. طيب حاطين البتموس ناعم عليه رمله متنعم. هبقى اوريكم اعمل لكم حلقه ازاي تقدر تنعم البتموس. اذا كانش بالطريقه اليدويه زي ما قلنا كده، بيبقى بسلك كده احنا بنعمله على فريم خشب وبنشتغل عليه بينعم، بيبقى حلو قوي. لازم ما يبقاش فيه فراغات، عشان كده بننعم عشان البذره تطلع يبقى نسبه الانبات بتاعتها كويسه. طيب هنيجي بقى على بذره البناسيتم اهي او الحلفه. بنعمل ايه؟ بناخدها ازاي البذره؟ بنعمل كده اهي تمام، وبنبتدي نبدرها على الفوم. هوريكم تاني برضه عشان ممكن تكونوا مشفتوش الاولانيه. خدنا البذره اهو، نبتدي نبدرها اهو كده. واحده كمان. شوف بنطلع البذره ازاي يا جماعه اهو، شايفين اهي طلعت البذره اهي اهو. بزرع بكثافه مش مشكله، ما يحصلش حاجه، لان في منها بيخيب ما بيطلعش اهو. بصوا شايفين بس كل سهوله اهي كده خلاص طلعت اهو. وبتيجي على وشها بشويه بتموس ناعمين برضو زي كده اهو زي ما انتم شايفين. وابتدي ايه؟ ارش شويه شويه كده اهو. ببتدي ارش اهو لحد ما داري البذره ما تبقاش ما ترش بكميات كبيره، ما تغطسهاش قوي يعني، بس تبقى متداريه عشان الميه كمان ما تحركهاش. وبتدوس دوسه بسيطه خالص كده بتسويها، وبعد كده بتسقيها ميه وبتسيبها 15 يوم. بيكون ان شاء الله نبتت، وبتبقى هوريكم بتطلع ازاي في الاخر بالطريقه الجميله اللي انتم شايفينها دي. شايفين اهي طالعه في قلب الفوم برضه اهي نفس الفوم. بصوا طالعين اللي طالعه البذره جميله ازاي اهي. بعد كده بننقلها احنا من هنا زي ما انتم شايفين كده اهي. شايفين البذره جدرها جميل ازاي اهي. بناخدها ننقلها في قصريه وبتشتغل بعد كده، بتخلف حواليها، وبعد كده بتحطها بقى في اي مكان تاني، بتبقى تحفه.
طيب دي الطريقه الاولى بتاعه البذره. طب الطريقه الثانيه هنزرع بيها ازاي؟ بتبقى عن طريق التفصيص زي ما قلنا. النبات زي ما انتم شايفين كده من قلب الارض او من القصريه نبتدي ناخد اهو. شايفين هي كلها خلف اصلا، دي كانت عود واحد برضو يا جماعه واحنا عملنا له اكسار. شايفين بتاخد كده اهو، فصصنا ممكن تاخد 100 واحد 200 واحد مفيش مشكله من العود. طبعا النشف اللي زي كده ما تاخدوش، بتاخد اللي في قلبيه اخضر زي كده وبتبتدي تزرعه. بتكون مجهز برضو اهو زي ما انتم شايفين اهو. باظ ده. طيب هناخد واحد تاني اهو كده زي ما انتم شايفين كده، وبنيجي على الطرف بتاعه وبنقصه علشان ايه؟ يدينا انتاج اسرع. هنيجي على الاطراف الخضرة دي وهنقصها كده، وهنكون مجهزين القصرية بتاعتنا اهي. والبتموس انت بتفتح فتحة صغننة كده بايدك اهو، وبتبقى نزل الجدر مظبوط زي كده. خلاص اهي يا جماعة اتعملت من. يبقى كده احنا عملنا الطريقتين. الطريقة الأولى عن طريق البذرة، والطريقة التانية بالتفصيص من الخلف بتاعة النبات نفسه. النبات جميل يا جماعة، ازرعوه، اعملوا له إكسار. مش منتشر يعني في المناطق، مع ان هنا في الخليج يعني بيعيش فترات طويلة ومعمر يعني، بيستحمل الجو بتاع الخليج، بيستحمل الحرارة والرطوبة العالية وبيستحمل ملوحة الأرض. فمن النباتات الجميلة وبيدي منظر حلو قوي في المنحدرات. لو انت عايز عندك منحدر بتيجي تسقي مش عارف تسقيه مش مظبوط، بتبدا بتحط البناسيتم ده بيبقى تحفه، منظره حلو قوي. بيبقى منظره احلى لما يبقى مجاميع مع بعض. يا رب اكون افدتكم في الفيديو النهارده. على فكره انا اسف نسيت اقول لكم كل سنه وانتم طيبين، احنا النهارده ثاني يوم رمضان. كل عام وحضراتكم بخير، ويا رب يزيح عن الامه الاسلاميه الوباء اللي احنا فيه ده، وتعدي ان شاء الله الازمه على خير. ويا رب اكون افدتكم. وريت تعملوا لنا شير، سبسكرايب، وفعل زر الجرس عشان يجيلك كل جديد، لان ان شاء الله اقدم لكم كل جديد وحاجه تفيدكم بمعلومات وافيه بطريقه وافيه بشرح مبسط. ونقول السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.